بسم الله. ده الفيديو السابع من سلسلة كلينيكال سينس اللي بنشرح فيها كتاب كوميونيتي فارماسي، والنهاردة الفيديو بعنوان قف مانجمنت. احنا الفيديو اللي فات عرفنا الامراض اللي بتعمل القف، وعرفنا الريد فلاجز لو لقيناها لازم نحول العيان على طول للدكتور، وعرفنا ان القف ما هي الا تشخيص. شخص لي الاول العيان ده عنده ايه وان هو عندوش مرض خطير، وبعد كده اي حاجة في العلاج هتبقى سهلة. النهاردة بقى ان شاء الله هنقول الالجوريزم اللي هنمشي عليه عشان نوصل للتشخيص بسهولة، والأدوية اللي هنديها للعيان أو النصائح اللي هنديها للعيان في علاج القف. تمام، يلا كله يفتح الكتاب صفحة 15 على الألجوريزم، لأن الصور مش واضحة معايا قوي. دلوقتي عيان داخل الصيدلية بيشتكي من كح، هتعامل معاه ازاي؟ ايه أول حاجة هسأله فيها؟ أول حاجة هسأله عن الريفيرال سيمتوم اللي هي ريد فلاجز اللي احنا اتكلمنا عنها المرة اللي فاتت، زي شورت نوس اوف بريس، يعني واحد نفسه سريع أو نفسه قصير أو الريسبيراتوري بتاعه عالي يعني، ودي بنشوفها بعينين. او البريسلسنس اللي هي الديزنيا اللي هو مش قادر ياخد نفسه، ودي حاجه المريض هو اللي بيحسها. يعني انت الديزنيا ديت هو المريض يقول انا مش عارف اخد نفسي، لكن دي حاجه انت مش بتشوفها بعينك. او لو في شيست بين سواء بيجي لوحده او بيجي مع النفس، او لو في ويز او صدر وزاء يعني زي ما قلنا المره اللي فاتت، او لو في مثلا نايت سويت وويت لوس يعني نقص في الوزن وعرق بالليل، ده عشان نخاف مثلا من التي بي. كل الحاجات دي لازم نعمل فيها ريفير. وقلنا كبار السن ناخد بالنا منهم لان هم عرض اكتر للكومبليكيشن، والاطفال الصغيرين ناخد بالنا منهم لان ساعات القف تبقى هي الساين بتاع الازمه. وفي حاجات تانية هقولها مع الالجوريزم. كل ده بعمله وانا واخد بالي من حاجتين مهمين. اول حاجه الهيستوري بتاع العيان، انا عارف العيان ده عنده كام سنه، مريض ضغط وسكر ولا لا، مدخن ولا لا، بياخد اي ادويه تانية. تاني حاجه الجنرال كونديشن بتاعت العيان. العيان دوت انا شايفه كده، ده لوكس ال ولا لوكس ويل، يعني العيان ده شكله كويس ولا شكله مريض، العيان دوت مريح بالنسبه لي ولا لا. في عيان تقييمي ليه الراجل ده مش مريح ولازم يروح دلوقتي الطوارئ، في عيان تاني هيبقى تقييمي ليه ان هو عنده ريسك فاكتور ولازم يتقيم كويس بس ده هيتابع في العياده، وفي عيان تقييمي ليه ان هو العيان دوت ما عندوش حاجه من الحاجات دي كلها، وده اللي هنبدا اتكلم معاه وده اللي ممكن اصرف له دواء من الصيدليه. تمام، يبقى لازم احدد الاول العيان دوت طوارئ ولا حاله عياده هحولها للدكتور، ولا العيان ده بتاعي في الصيدليه. من الاخر كده، المحاضره بتاعه الهيستوري والكلينيكال اكزامينيشن مع المحاضره بتاعه الكريتيكال ايل بيشنت، المحاضرتين دولت في دماغي وانا بتعامل مع اي عيان، بفلتر بيهم العيانين. ده عيان طوارئ، وده عيان عياده، وده عيان صيدليه. اول سؤال بساله العيان بعد الريد فلاجز بساله عن الديوريشن، الكحه دي بقالها قد ايه؟ لو قال لي ان هي بقالها اكتر من 3 اسابيع ده على طول بحوله، اقل من 3 اسابيع ده اللي هكمل معاه الكلام. هنا بيقول ان البوست نزل دريب ممكن يطول اكتر من 3 اسابيع، والبوست نزل دريب من الحاجات اللي احنا بنعالجها، لكن احنا على مستوانا دلوقتي هنقول ان اي حاجه تطول اكتر من 3 اسابيع هنحولها على طول. تمام. تاني سؤال هساله، الكحه دي برودكتيف ولا نون برودكتيف؟ يعني الكحه دي كحه ناشفه ولا كحه ببلغم؟ لو قال لي كحه ببلغم هساله البلغم دوت لونه ايه. لو قال لي احمر او في دم يعني في البلغم اللي احنا بنسميه هيموبتيسيس، ده على طول بحوله، الاحتمال انه يكون كانسر او يكون تي بي او كده. طب لو قال لي البلغم اخضر او اصفر، هنا هساله عن السيمتوم اللي بتيجي مع الانفكشن زي السخونيه والرشح ووجع الزور. لو مفيش انفكشن انا هعالجه. طب لو في انفكشن هساله عن الديبليتيتنج سيمتوم، بمعنى هل الانفكشن اللي عنده دي مأثره عليه، مهمداه، مخليه كده شكله تعبان. في الحاله دي انا هحوله، بالذات الناس الكبيره في السن، لان قلنا دول اكتر ناس عرضه للكومبليكيشن، دول اكتر ناس عرضه للنمونيا والحاجات دي. طب لو مفيش ديبليتيتنج سيمتوم يعني العيان حالته كويسه، طبعا في الحاله دي انا هعالجه. حتى لو نفتكر لما كنا بنتكلم في الاكوت برونكايتس قلنا ان اغلب اسبابها فيرال، وقلنا حتى لو كانت بكتيريال ما بنديش مضاد حيوي، لان طالما العيان حالته العامه كويسه وطالما ما هوش كبير في السن. طب لو كحه ناشفه هساله هي جت فجاه sudden onset يعني، لو قال هساله عن السيمتوم بتاع الانفكشن اللي هي سخونيه ورشح وجع في الزور. لو موجود هي هعتبره ان ده فيرال انفكشن وهعالجه. لو مش موجوده هساله عن الثروت كليرنج اللي هو ايه، هو حد كده بيحس بحاجه في زوره بتخليه كل شويه يتوف. لو الثروت كليرنج ده موجود يبقى ده بوست نزل دريب وهنعالجه. طب لو مش موجود هسأل عن حاجة اسمها التريجر فاكتور. التريجر فاكتور دي اللي هي تغير في درجة الحرارة
او التلوث خصوصا التدخين او الدراي اتموسفير زي التكييف والكلام ده. لو التريجر فاكتور دي موجودة، يعني عيان لما يخش على التكييف او يشم ريحة السجاير او كده بيكح، ده طبعا انا هعالجه، وعلاجه اللي انا اقول له ابعد عن التريجر فاكتور، لكن ده مش هديله ادوية. طب لو التريجر فاكتور مش موجودة، انا هعالجه برضه، بس لو الموضوع استمر معاه هعمله ريفير. طيب كده قلنا الدراي كاف اللي بيجي فجأة، وقلنا دي لا اما فيرال انفكشن بنعالجها، لا اما بوست نزل دريب بنعالجه، لا اما في تريجر فاكتور بتعملها ودي بنتجنبها، وده العلاج بتاعها. تمام. طب لو بقى دراي كاف بس بتيجي بريودك النيتشر، يعني بتيجي على فترات، هنا هسأل على الالرجي سيمتوم اللي هو حرقان واحمرار في العين او في الانف، واشوف في فاميلي هيستوري اوف ازمة، يعني في حد في العيلة عنده ازمة. لو فيه هحوله، مفيش هعالجه بس عيني عليه، لو متحسنش هحوله، خصوصا في الاطفال، لان قلنا في الاطفال مشهور جدا ان الازمة تجيلهم في صورة كف. طيب لو ما هوش بريودك النيتشر بس في ثروت كليرنج، يعني بص نزل دريب، ده برضه هعالجه زي ما قلنا. طب لو مفيش ثروت كليرنج حتى، يعني مفيش اي حاجة، يعني هو بس تراي كاف، لا هو صادن ولا هو بريودك النيتشر ولا في اي سيمتوم ولا في اي حاجة، ده هتعامل معاه ازاي؟ ده هحوله. طب ايه سبب التحويل هنا؟ مقالش سبب الريفير هنا ايه، بس في رأيي انك عشان توصف ده للعيان لازم يبقى في تشخيص معين انت مقتنع بيه. يعني كل الحاجات اللي فاتت ديت احنا وصلنا فيها لتشخيص معين مقتنعين بيه. طب هنا انت دراي كاف انتش عارف توصل معاه لأي حاجة، لا يبقى في الحالة دي على طول هنحول العيان للدكتور. تمام. طيب الناس كلها تركز دلوقتي، هنقول خلاصة. اول حاجة بستبعد الريد فلاجز. تاني حاجة بشوف الكحة بقالها اكتر من 3 اسابيع ولا اقل من 3 اسابيع. لو اكتر من 3 اسابيع بحولها، لو اقل من 3 اسابيع بسأل هي كحة ناشفة ولا كحة ببلغم. كحة ببلغم يعني غالبا انفكشن، بستبعد فيها حاجتين: ان مفيش دم في البلغم، وان الانفكشن دي ما هيش مأثرة على نشاط العيان، خصوصا لو راجل كبير في السن. غير كده بعالجها. دراي كف بشوف هي صدن ولا بريودك. لو صدن بشوف فيها 3 حاجات. اول حاجة الانفكشن، يبقى معنى ذلك ان الانفكشن ديت ممكن تبقى برودكتيف كف وممكن تبقى نون برودكتيف كف. تمام. تاني حاجة بشوفها في الصدن البوست نزل دريب، وده برضو بعالجه. تالت حاجة التريجر فاكتور، دول بنقول ايه يبعد عنهم. تمام. طب لو بريودك بشوف حاجة واحدة بس اللي هي الالرجي سيمتوم، واستبعد ان هي مهياش ازمة، خصوصا في الاطفال الصغيرين. طيب كده خلصنا اهم خطوة اللي هي التشخيص. ندخل بقى في العلاج. العلاج هنقوله في 4 خطوات مترتبين حسب الاهمية. اول حاجة في العلاج ان انا انصح المريض ان هو يشرب مية كويس. طب لو كان طفل صغير لسه بيرضع، انصح والدته ترضعه كويس. تاني خطوة في العلاج ان اقوله يشرب سوائل دافية كتير، ويفضل ان السوائل دي تكون محلاة بالعسل، زي ما في الصورة كده شاي بالعسل. طب ليه سوائل دافية؟ سوائل دافية عشان تدوب البلغم. الدكتور الألفي علمنا ان افضل ميوكوليتيك او افضل مذيب للبلغم هو السوائل الدافية. طب ليه عسل؟ ده عشان يرطب الحلق ويقلل إثارة الريسبتور بتاعة الكف، نفس فكرة الديمالسنت الموجودة في الصيدلية زي الستريبسلز والفراولة والحاجات ديت، ونفس فكرة الناس اللي بيقولك عشان تقلل الكف خد حمام دافي أو حمام بخار أو استنشق بخار. بس الفكرة دي محبهاش، عشان ممكن تقول عيان كده يخش يتخانق في الحمام. تالت حاجة انك تنصحه ان هو يبعد عن التريجر فاكتور، لان الوقاية خير من العلاج. يعني الحاجة اللي بتعمله كف تخليه يبعد عنها، سواء بقى كانت روايح، كان تدخين، كان تكييف. رابع حاجة معايا هي الأدوية. وقبل ما نخش في الأدوية عاوز أوضح نقطة: الفعالية بتاعت أدوية الكحة كلها عليها كلام. يعني احنا لحد دلوقتي ما احناش متأكدين أدوية الكحة دي أدوية فعالة ولا لأ. والسبب في كده ان أدوية الكحة دي أدوية بقالها أكتر من 100 سنة، فدخلت السوق من قبل ما يبقى فيه بقى أبحاث ودراسات والشروط اللي موجودة دلوقتي. يبقى أول حاجة احنا مش متأكدين هي فعالة ولا لأ، وتاني حاجة احنا متأكدين ان هي لها آثار جانبية. وبناء عليه زي ما هو قايل عندنا كده، أول حاجة هحاول أعملها ان انا انصح المريض ان هو ما ياخدش أدوية أصلا، وان هو بس يشرب مية وسوائل دافية، وان خلال 7 ل10 أيام الموضوع هيخف لوحده. طب لو هو مصمم ياخد دواء او كحة شديدة معاه جدا والحاجات اللي فاتت دي مش نافعة معاه، هنا هديله دواء، بس اللي هيحكمني في اختيار الدواء هو الآثار الجانبية او السايد افكت
مش الفاعلية. يعني كل ما كان الدواء أأمن كل ما كان محطوط في أول اختيار. طب الأطفال، احنا لسه بنقول احنا مش عارفين الأدوية دي فعالة ولا لأ، وبنقول احنا عارفين ان لها آثار جانبية. ولما نتكلم عن الأطفال الآثار الجانبية هتبقى أكتر، غير ان عدم تظبيط الجرعة في الأطفال هيخلي الآثار الجانبية بالنسبة لهم أكتر وأكتر. في الآخر تقول لي ندي أدوية كحة للأطفال؟ يعني في الآخر الأطفال ملهمش غير مية وسوائل دافية وعسل، وأنا من الصيدلية أديهم فراولة. واحد هيقول لي ممكن الحاجات دي ما تنفعش. هنا هقول له بقى راجع التشخيص، جايز يكون اللي عند الطفل ده أصلا أزمة وده ليه علاجه، وجايز اللي كان عنده دوت ووبنج كاف ودي لها علاجها. تمام. وزي الأطفال الحامل والمرضع والناس اللي عندهم أمراض مزمنة وبياخدوا أدوية كتير، كل الناس دي احنا مش عاوزين نزود عليهم أدوية. عشان كده بنقول مفيش حاجة اسمها ايه أفضل حاجة للكحة الناشفة ولا ايه أفضل حاجة بالكحة ببلغم. في حاجة اسمها ايه سبب المرض، وفي حاجة اسمها العيان دوت ظروفه ايه. كل عيان له ظروفه وليه الدواء اللي يناسبه. طيب نشوف بقى الأدوية اللي معانا. الجدول ده موجود عندنا في الكتاب، جايب فيه الأدوية الموجودة عندهم في بريطانيا. احنا في السوق المصري عندها أدوية أكتر من كده، بس دي الأدوية الموجودة عندهم. كل دواء متكلم فيه عن ينفع في الأطفال ولا لأ، ايه الآثار الجانبية بتاعته، في درجة انتر اكشن مع دواء تاني ولا لأ، ايه العيانين اللي نخاف منهم في الدواء دوت، وينفع في الحمل والرضاعة ولا لأ. أول مجموعة معانا اللي هي كاف اكسبكتورانت أو طاردات البلغم، جايب دواء واحد فيها اللي هو الجوافينسين. الدواء ده زي ما احنا شايفين كده، كل الموضوع بتاعه ان هو يتاخد في الاطفال اكبر من 6 سنين، لكن لا هو لا ليه اثار جانبيه ولا دراج انتر اكشن ولا بيأثر على الحمل ولا الرضاعه ولا اي حاجه. فده اختيار جميل جدا في البرودكتيف كاف. لكن المشكله ان هو مش موجود لوحده في الصيدليه، هو موجود في ادويه كتير جدا بس كلها مع ادويه تانية لها اثار جانبيه. تاني مجموعه معانا هي كاف سابريزنت، ودي 3 حاجات: الكودايين والفول كودايين والديكستروميثورفان. دي أدوية بتهدي الكحة عن طريق إن هي بتشتغل على مركز الكحة في المخ. وطالما بتشتغل على المخ فهي مش بتهدي الكحة بس، ده بتهدي الإنسان خالص، بمعنى إن هي بتنيم. عشان كده قبل ما أطلعها لازم أتأكد إن الراجل ده مبياخدش أدوية تانية بتنيم. يعني لا هو خمورجي ولا أفيونجي ولا بياخد منومات ولا بياخد مضادات قلق ولا بياخد مضادات اكتئاب، ولا إنه بيهدي كل حاجة في المخ فبيهدي برضو مركز النفس. عشان كده بيقولك خد بالك من عيان الأزمة، الراجل اصلا مش عارف ياخد نفسه فانت هتديله حاجه كمان تقلل النفس. لكن بيقولوا الانتر اكشن دوت يعتبر نظري مش عملي. بالنسبه للحمل يفضل تجنبه في اخر 3 شهور في الحمل. بالنسبه للرضاعه بيقولوا ان الديكستروميثورفان بيفرز بنسبه قليله في لبن الام، ومع ذلك فهو بينيم الطفل ومخلوش يعرف يرضع. الادويه دي من مشتقات المورفين، عشان كده في ناس كتيره بتدمنها. اكتر واحد ناس كانت بتدمنه وتقريبا يتمنع دلوقتي اللي هو الكودايين، هو اكتر واحد في الاثار الجانبيه برضه. حتى لو موجود فهو مش الخيار الاول بتاعنا، الخيار الاول فهو الديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان موجود في ادويه كتير جدا في الصيدليه بس مع ادويه تانية. طب هل موجود لوحده ولا لا؟ في الوحده الصحيه عندي موجود لوحده في دواء اسمه ملخبط كده، حتى انا بكتبه بكتب ديكستروميثورفان. لما شفت في الاندكس لقيت دواء اسمه كودافين، بس الدواء ده معرفش موجود في الصيدلية ولا لأ. تالت مجموعة معانا هي الأنتي هيستامينيك، وجايب دواء واحد فيها اللي هو الدايفين هيدرامين. في السوق المصري عندنا دواء كمان اسمه كلورفينيرامين، لكن الدايفين هيدرامين ده أفضل منه. الأنتي هيستامينيك دي مجموعة كبيرة جدا، في منها اللي بيستخدم في الرشح والحساسية والكحة زي الأدوية اللي معانا دلوقتي، واللي بيسموها فيرست جينيريشن، وأكتر حاجة بتميزها إن هي سيداتينج يعني بتنيم. في أدوية تانية منها بتستخدم في الحموضة، وأدوية بتستخدم في الترجيع والدوار، وحتى دلوقتي في أدوية بتستخدم في الطب النفسي، بتستخدم في الأطفال أكبر من 6 سنوات، والأفضل إن هو يبقى أكبر من 12 سنة. الآثار الجانبية بتاعته إنه بينشف الريق وبيعمل إمساك وبينيم. وطالما بينيم يبقى ناخد بالنا من 3 حاجات. حاجة قلتها مع المجموعة اللي قبلها اللي هو يبقى ممنوع مع الخمورجي والأفيونجي واللي بياخد منومات واللي بياخد مضادات قلق واللي بياخد مضادات اكتئاب. تاني حاجة نسيت اقولها مع انها مهمة جدا، انك تنبه على العيان ان الدواء ده بينيم، وتعرف العيان ده شغال ايه. لو سواق او شغال في مصنع على آلة، الراجل دوت لو غاب في اللحظة ممكن حياته او حياة غيره تعرض للخطر.
عشان كده في دكاترة بتنصح ان الادوية دي تتاخد قبل النوم بس ومتاخدش بالنهار، وانا رأيي ان دي جود براكتس، لان الشكوى غالبا بيقولك انا عمال اكح لدرجة ان انا مش عارف انام. عشان كده الانتي هيستامينيك شغال في الكحة الناشفة والكحة البلغم. الكحة البلغم الميكانيزم بتاعه معروف ان هو بيقلل السكريشن فالكحة تقل. طب الدراي كاف بنديه عشان السايد افكت بتاعه ان هو بينيم فيريح معانا في الكحة. بيقولك خد بالك من العيان اللي عنده جلوكوما والعيان اللي عنده تضخم في البروستات. الناس اللي مخدتش فارما ممكن تقول ايه علاقة الجلوكوما بالبروستات، لكن الناس اللي خدت فارما هتبقى عارفة ان الجلوكوما والبروستاتا والامساك ونشفان الريق كل دول اللي بيعملهم ميكانيزم واحد. بعد الكلام ده ينفع حد يصرف دواء O2C لعيان من غير ما ياخد منه هيستوري ويعرف الامراض اللي عنده والادوية اللي بياخدها؟ طب ينفع حد غير صيدلي يقف في صيدلية اصلا؟ بيقولوا في الحمل والرضاعة الادوية دي مفيهاش مشكلة، لكن في الرضاعة بيقلل اللبن شوية، لكن عموما انا مبحبش اكتب اي ادوية في الحمل. اخر مجموعة معانا اللي هي ديمالسنت، ودي ادوية امنة جدا مفيش اي مشاكل، زي الحاجات اللي بنقول عليها اقراص استحلاب، زي الستريبسلز، الحاجات اللي عاملة زي الفراولة اللي في الصيدلية ديت، وزي في دواء اسمه جوافة، ده عبارة عن خلاصة ورق الجوافة وتيليو مع العسل. وده هيبقى خيار كويس لما يكون مثلا عيان تقييمك ليه ان هو فيرال قف وما هي شديدة، ويعني الموضوع ما هوش مثال الادوية بس هو مصمم ياخد دواء، فانت تديله حاجة من دي، يبقى انت برضه منك مشيت الصيدلية ومنك ريحت العيان من غير ما تأذيه. اغلب ادوية الكحة بتبقى مكونة من 3 حاجات. اول حاجة زي حاجة انتصف زي الديكستروميثورفان، وحاجة انتي هيستامينيك زي الدايفينهيدرامين او الكلورفينيرامين، وحاجة ديكونجستنت والمجموعة دي احنا متكلمناش عنها. الديكونجستنت زي سيدوفيدرين، ودي اهم كلمة نقولها في المجموعة ديت، المجموعة دي بتعلي الضغط. بعد ما شخصنا ووصفنا الدواء بيقولك في شوية نصايح كده هنقولهم للمريض. اول حاجة بيقولك بلاش ادوية في الاطفال اقل من 6 سنوات ما عدا الديمالسنت بس. تاني حاجة لو عيان بياخد انسولين تقوله يتابع قياس السكر بزيادة اليومين دول. تالت حاجة بيقولك بلاش السايوفيلين. السايوفيلين ده دواء موسع للشعب، لو واحد مثلا صدره بيزيق ده بيساعد معاه، لانه بيقولك لان لو راجل اصلا صدره بيزيق فده انت تلقائي انت هتحوله. اخر حاجة بيقولك بلاش الادوية الغير منطقية. هتلاقي دواء كده يقولك ده مهدئ للسعال وطارد للبلغم. طب ازاي؟ ما هو لا اما بتهدي الكحة لا اما بتطرد البلغم فبتزود الكحة وبتطرد البلغم، فانت ازاي الاتنين مع بعض؟ اظن كده انت بقيت مؤهل انك تقف قدام عيان بيكح تقيمه كويس وتشخصه وتصف له الدواء اللي يناسبه من غير ما تأذيه. الناس اللي حابة تعرف اكتر عن الادوية في محاضرة الدكتور دهشان على اليوتيوب حوالي 2 ساعة بتتكلم بس عن ادوية الكحة، واخر تلت ساعة جايب فيها الادوية اللي موجودة في الصيدلية المصرية. تمام، شكرا. خامسا تتمة في علاج الخنان، وقد نظمتها تذكرة لشيخي مصطفى بن سعد بموعد أخذ المصل وأغذية البرد. مصل الخنان يؤخذ ليس عليه مأخذ، أكتوبر نوفمبر موعده تذكرا، للراحة احتياج ومراق الدجاج، ثوم وزنجبيل والبرتقال قيل، ثوم وزنجبيل والبرتقال قيل، سوائل دافئات ونومات هانئات.